السلام عليكم اخوان. غادي نبداو البارتي الثالث او الرابع جو بونس ديال الشابيتر 8 اللي هي لا فونكسيون فينانسيير، وان شاء الله غنبدا في الفونكسيون ادمينستراتيف. بطبيعه الحال إلا لقيت التشجيعات ديالكم والتفاعل ديالكم. وهذا الكلام اللي غادي نقول دابا موجه للناس اللي خدامين اونلاين وعندهم دي كونت باي بال. غادي نحط اللين ديال باي بال ديالي لتحت. الا كنتو بغيتو ديروا واحد دونيشن او لا تبرع للقناة، وشكرا لكم بزاف. الوغ نبداو. كنا شفنا لي بارتنير فينانسيي دو لونتربريز الشابتر اللي قبل، كنا شفنا لا بنك. دابا نشوفوا لا بورصة. البورصة هو واحد السوق ديال رؤوس الاموال بصفة عامة، اللي كيتلاقاو فيه الناس اللي باغيين يبيعوا لي فون ديالهم. ولي فون كنقصد بهم لي زاكسيون، يعني الاسهم، ولي زوبليغاسيون. وبطبيعة الحال كيكونوا حتى الناس اللي باغيين يشريو. وهذا المارشي هذا مع التطور التكنولوجي ولا فقط اونلاين سور انترنت، بمعنى انك بلاص ما تمشي لا بنك اللي نورمالمون لا بنك تاهما كتعتبروا وسيط اولا كيتسموا باللونجلي بروكرز. كتمشي لا بنك كتقول ليه باغي نشري مثلا لاكسيون ديال واحد لا سوسيتي مثلا مغربيه، اتصالات باغ اكزومبل، قدا وقدا. لا بنك كدير لك لاشا بطبيعة الحال افيك كوميسيون. دابا بحكم التطور التكنولوجي تعفاو لا بنك، ماشي تعفاو مازالين، ولكن كلشي ولا سيغ انترنت. ولكن في المغرب جو سي با، ولكن او نيفو مونديال كاينين دي بلاتفورم اللي كيسمحوا لك انك تشري لي زاكسيون ديال لي سوسيتي ملتي اي انترناسيونال. وبلا ما نذكر لي سوسيتي باش ما نديرش اشهار فابور. كاينين بزاف الا كنتو انتريسي قلبوا راه تلقاو. الوغ نقراو الديفينيسيون. est un marché financier des capitaux, ainsi c'est le lieu de rencontre entre les offreurs et les demandeurs des capitaux. des fonds. des fonds كنقصدو بهم لي زاكسيون لوبليغاسيون. شنو هو لاكسيون شنو هو لوبليغاسيون؟ احنا نشوفوهم دابا. لاكسيون est un titre de propriété، هو واحد عقد الملكية، ماشي عقد ولكن ملي كتشري واحد لاكسيون كتشري واحد الجزء من ديك لا سوسيتي، وكتولي كتستافد من الارباح ديالها. مزيان. هذا هو لاكسيون. بطبيعة الحال الا لا سوسيتي ربحات راه كتربح، لا سوسيتي خسرات راه كتخسر. Un certain pourcentage, les détenteurs d'une action deviennent des actionnaires de l'entreprise. والناس اللي كيحملوا هاد لي زاكسيون هادو اولا الناس اللي شراو هاد لي زاكسيون كيكونوا اكسيونير في ديك لونتربريز. L'obligation. L'obligation est un titre de créance. L'action, c'est un titre de propriété. Obligation, c'est un titre pardon, de créance. بمعنى في حالة ما إلا جاوك صعاب يكفي أنك تحفظ هاد الديفينيسيون. Action est un titre de propriété. Obligation est un titre de créance. صافي. D'une entreprise sont des titres à revenus garantis, quel que soit le bénéfice de l'entreprise. C'est pour ça l'achat d'une obligation présente moins risque que l'achat d'une action. L'obligation كتشري دي créances، بمعنى واحد لا سوسيتي كتسال واحد الشركة. هذيك لا سوسيتي ما قدرش انها تسنى هذيك الشركة حتى تخلصها. شنو كدير؟ كتبيع هذيك الكريونس ديالها، كتبيعها وكتشريها شركة أخرى. هذيك الشركة اللي كتشريها كتكون سيغ أنها غتخلص، لأن لي كريونس ما عندهمش واحد الريسك بحال لي زاكسيون. بمعنى أن لي كريونس راك غتخلص فيها. وديجا راه مذكورة هنايا قالك une obligation présente moins risque que l'achat d'une action. مزيان. دابا ندوزو للغول ديال لا بورصة. لا بورصة كتاسيغي لينا لورغانيزاسيون دو مارشي فينانسي، organiser la négociation. انها كتحط لي زوفرور اي لي دوموندور فاس ا فاس كي نيغوسيو، يعني بالعربية كيفاش كيتزايدوا، يعني كيفاش نقول لكم بالعربية،
كيتشاطروا. اي فاسيليتي د لا ترانزاكسيون داشا اي فونت، يعني الا كنتي باغي تشري وبغيتي تبيع كتسهل لك المأمورية باش انك تبيع وتشري. والفاسيليتي لو كونتاكت اونتر لي انفستيسور اي لي ميتور. لي انفستيسور هما الناس اللي غيبيعوا، ولي ميتور هما الناس اللي غيشريو. وكاينين بزاف ديال لي رول، ولكن حنا هادو هما لي رول برينسيبال ديال لا بورصه. دابا غنتعمقوا في لا بورصه. لا بورصه فيها جوج ديال انواع ديال المارشي، كاين مارشي بريمير ومارشي سكوندير. مارشي بريمير كيتباعوا فيها لي زاكسيون جداد، دي نوفو زاكسيون. يعني مثلا واحد الشركه لونسات لي زاكسيون ديالها مازالين جداد، ما عمرهم ما تباعوا في السوق، كيدوزو للمارشي بريمير، كيشريوهم الناس في المارشي بريمير وما عندهمش الحق يبيعوهم في المارشي بريمير، كيبيعوهم في المارشي سكوندير وكيبقاو يتباعوا في المارشي سكوندير. بصفة عامة باش ما تدوخوش بهاد الشيمة هادي، ان المارشي بريمير كيتباعوا فيها لي نوفو زاكسيون، وهاد لي نوفو زاكسيون اللي كيتباعوا في المارشي بريمير فاش كيتشراو في المارشي بريمير كيتباعوا في المارشي سكوندير. مزيان. لي ميتور كيحطوا التيتر، هانتوما غتشوفوا لي فلاش كيحطوا التيتر في المارشي بريمير، كيجيو لانفستيسور كيشريوهم كيبيعوهم في المارشي سكوندير. ولتحت البايمون، ان لي ميتور فاش كيعطي تيتر لانفستيسور في المارشي بريمير، لانفستيسور كيعطي واحد ليكيديتي للميتور، والانفستيسور هو اللي كيحتكر على دوك لي تيتر فاش كيبغي يبيعهم كيلونسيهم في المارشي سكوندير. بطبيعة الحال كيشريوهم دي انفستيسور مقابل واحد ليكيديتي اولا واحد الفلوس. وهكا نكونوا سالينا البارتي ديال لا بورص. وما تنساوش ديروا جيم وسبسكرايب، تبارطاجيو مع صحابكم. بالنسبه للناس اللي عندهم باي بال ما تنساوش انكم تبرعوا على القناه. وشكرا لكم بزاف، مع السلامه. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد. وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com. كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.